الرحمن الرحيم، صلى الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Les تحية خالصة من المناصر الوفي لغالي معسكر إيميمون. على كل حال، اليوم هذا الفيديو خاص. كنا حبسنا هذا الفيديو لأننا جاتنا تعليمة باش ما نتكلموش على سيد الوالي بزاف ونذكروه باللي عاون الغالي، ومن بطبيعة الحال أننا نشكر الوالي ونعيد شكره ونزيد، لان كما كان السيد الوالي الزيتوني كان في البنايات وكانت الناس تاع البني وتاع اللواس كانت تشكره. الان نحن في تقشف بكذا نشكره في كره القدم، لاننا شباب كبير وشعب كبير يحب كره القدم، وهذا الفضل تاع يعني ربي سبحانه وجل، يعني سخرنا سيد الوالي باش يكون للولاية باكملها لكرة القدم. فكرة القدم عادة ما تقلع الأمراض، تقلع الأفكار، تقلع الكلام، تقلع الغتبة، النميمة، تقلع كثير من الأشياء. وفيه ناس تجار، يعني ربما الناس كما باعت هذا الأسبوع واكتظ الملعب على آخره، وكانت ربما شفنا ناس باعت الحلويات، المشروبات، باعت يعني المأكولات، باعت كثير من الأشياء. ونتابعوا اهل البلد، نتابعوا كاين واحد راهم يوجدوا في التريكويات les cachets اللي يبيعوا كذا، والطاكسيات و les clans وهذه الامور. الحمد لله الفضل يعني عاد للشعب، يعني المسكين دائما ينتمي الى المسكين. وكانت هذا بطبيعة الحال هو طريقه ومنهجيه سلكناها، والحمد لله يعني نجحت. ربما الفريق تاعنا سلك، وكنا نطالبوا باش نكونوا يعني المراتب الاولى، ولكن للاسف الشديد يعني تغيرت الامور، يعني ال maintien بزاف عليها. هذا الفيديو عليها باه يعني جاوني قال لك يعني سيد الولي ما نذكروش ولا ما نذكروش سيد الولي. لو انكم يا اهل باريكو، يا la page اللي مسميها ولاية باريكو، الله يوفقكم ويعطيكم ولاية. وراه المشكل، وراه المشكل هذا زيادة في جزء منا لا يتجزا، هذا جزء منا لا يتجزا. اهل باريكو، اهل المحمدية، يعني لو أنكم كنتم يعني تلعبوا الأدوار، تلعبوا في القسم الوطني الأول، وكنا حنايا ربما حتى ولو نكونوا في القسم الوطني الأول والثاني، والله غير أزرناكم، لأن أصحاب العقول النيرة وأصحاب الفكر، يعني الفكر يعني الباين، الفكر البناء، والله العظيم غير جاوا معاكم، والله غير تفرجنا فيكم. ونشكرك ونحييك سي بن فطه نور الدين وسي جماعة بن فطه وجماعه سي الحاج صابا، عمركم ولا صنعتوا ولا الانصار الاحباء اصحاب المحمدية اللي صنعوا الفرجة وصنعوا لنا العديد من. ونشكرك بالمناسبة سي زروال، سي زروال، سي زروال يعني تاع la trompette، يعني تبارك الله تآزر وما على بالكش. تحية خالصة لأهل باريكو، يعني الشرفاء الذين يحبون كل الوطن، والذين لهم قلوب نيرة، قلوب ليست حاقدة، قلوب تحب الآخرين، قلوب مؤمنة، عندهم الخير، عندهم فكر طيب، يعني عمرهم ما يشوفوا العنصرية ويصنعوا الجهوية. حنا ماشي برلين، حنا ماشي باين نديروا، كنا عندنا حائط برلين بين، حنا مسلمين بالدرجة الأولى، يعني ديروها في ريسانكم. وانت مولا la page اللي راك تسب وراك تكتب على سيد الوالي. سيد الوالي انسان شريف وما بغاش ما يديرش معك، قادر يدير لك القانون تاعك ويدخلك للحبس. ولكن شوف القيمة تاع سيد الوالي. سيد الوالي محترم ونحترموه ونقادروه، وكي الكلمة اللي تكون وحنا نهضروا عليه لانه هو اللي تاعنا نتكلموا عليه، عاوننا ويعاون كاع الولايات. ونتمنوا لو انكم كنتم في المراتب كذا في كرة القدم، لا ما تجيبوهاش سبه كرة القدم، ما تجيبوهاش سبه وتقولوا للجمهور تكذبوا على الشرفاء من تاعكم يعني سيد الوالي. وما ديروش العنصرية، يا انت وحدك مولا la page، تقعد في la page تاعك وحدك. راني لاحظت باللي البرقاوه، الرجال، الشرفاء، الكرماء اللي تاجرت معاهم شحال من سنة انايا، ما شفت منهم تاع عيب. شرف اصحاب باريكو ما تمثلهمش انت واحد الخبيث، انت خبيث ما تمثلهمش، لان لو ماكش خبيث ما تحرش ياه. وهذا جبت لنا الهضرة وما نطلعوش اسيدي ولا كرة القدم، لكن ما نخلقوش الجهوية والحساسيه. انت وحدك خبيث، انت وحدك انسان ديوث وانسان باينة عندك مشاكل كبيرة، فهمت؟ اما برقاوه شرفاء عليك، وبرقاوه الرجالة واللي عرفناهم في تاريخ قديم. وتاريخ الحاضر والله العظيم ولا تلحق برقاوه. صحاب باريق وصحاب المحمدية الشرفاء ما يوصلوش للدرجة يعني من تاع الانحطاط تاع التسب والي والتسب المعسكريه. لا شكون اللي قال لك حنا معسكريه كاع كيف كيف ويعطوكم ولاية ولا روحوا لولايتكم وذي تاعكم؟ هذه حنا غير كيفنا كيفكم، حنا بسطاء مساكين نبغوا كرة القدم. وانت تاع سيد اللي بغيت تسلك مسلك سيدك، هذا اللي دمرك على باه دير انت. سيق نحييكم بالمناسبة، سي علي بانسو، سي علي بن ناصر، الممثلين تاعكم والشرفاء تاعكم تاع كرة القدم. وكان بكري عندنا بن حليمة وكان قاده وكانوا جماعة باريكو. وبالمناسبة سيق باريكو كان عندنا الشاوش من باريكو، كان عندنا مبارك الله يرحمه من باريكو صنع الحدث في القارية، كان عندنا لعابه بوط اللي يسكن باريكو، هذو كلهم يعني كاين بوط تاع باريكو بالك يعني باريكو محمدي كانوا عندنا حتى لعابه من باريكو، لعابه شرفاء. وسيك فاني كانوا عندنا لعابه من سيك، وكانوا ولاد القارية يلعبوا في باريكو ويلعبوا في سيك. متى كانت عندنا هذه الجهوية؟ متى كانت عندنا هذه الجهوية؟ وحنا هاد الاولاد لا كيفكم زواليه مساكين راهم يديفولوا بالباطل حزتوهم. وانت تاع سيك فاني تاع la page، انت ما تمثلش سيك. سيك احنا كنا كي نجو داخلين من وهران ولا لعبنا في جهة من الجوايع فتنا على سيك الا وقفوا بال cortège وقارعوا لنا وفرحوا بينا، وسيك خاوتنا. والله لو اعطونا هذاك الملعب تاعكم لعبنا في سيك وقبلنا سيك، لان سيك يحبونا، سيك خاوتنا. اما انت ما تمثلش سيك، انت عنصري، انت باينة في داركم وراك خالق ال chantage، باينة امك واختك وابوك وكاع راهم دابزينك، ياك ما عندكش عقلية تاع الشرفاء وتاع الناس الكرمة. خلي الجهوية تاعك على جهة، وتحيا للسيكليه وتحيا صحاب باريكو، والله يحفظكم والله يجعلكم تجوا عنا ونستقبلوكم وندوكم ديارنا ونجوا عندكم لدياركم، انتم خاوتنا ما تجعلوش العنصرية، لان الاسلام قبل وهذيك الاخوة تاع الزواليه قبل والافكار النيره قبل. فنقول لك يا لك تخلق. والدليل يا المعسكريه، نوصيكم يا المعسكريه الشرفاء يا les galistes، ما تسبوش باريكو وما تسبوش غنيف وما تسبوش سيك، وتعاملوا معاهم كخاوتكم وغلبوا هاد الاشخاص باه ينعزلوا ويبقاو وحدهم، باش يبقاو عارفهم التاريخ بانهم في يوم ما بغاو يحسبونا حنا الالمان، بغاو يصنعوا حيط برلين. حنا الزواليه مساكين، الجزائر معروفة بالقيم تاعها والاخلاق تاعها والصبر تاعها والانابة تاعها للاسلام تاعها. شا انت يا باين باللي قاسي حتى على والديك وقاسي حتى على عائلتك، انت تاع باريكو وانت تاع تمثلوا نفوسكم. والدليل ما همش هادرين عندكم في les pages وما راهمش متكلمين مساكين الشرفاء. يقول لك انا ذاك العام روحت المحمدية، درت تظاهرة رياضية، والله العظيم لا شرفه، والله لا كرمه، والله لا فيهم الخير، وقسما بالله ماشي مدح وماشي باه نعزلهم. انا نقول لك في حقيقة قلوب اصحاب باريك. انا بن فضة بغيت نعطيك انت دروك نقول لك على اني نهضر على بن فضة. طيب هيا نقول لك انا كان عندي قريب 2 مليار ولا كانت في الحانوت تاعي، mais كنت نشري السلعة نشريها على نور الدين بن فضة. نهار اللي حبست l'électronique انا وكلاوني الغاشي وكاع بالسلف والكريدي وكاع وداتهم لي القاليه. بغيت نقول لك انا شاب بن فضة بغا يسالني 14 مليون امام الله تعالى، راني شاهد عليها، والله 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 لا اسمح لي بها، والله لا اسمح لي بها، وما دخلني لا العدالة لا والو. ونقول لك باللي تحية خالصة للحسابه. واحد الخطرة بغينا نلعبوا الماتش النهائي وكانوا الغراوين قايسوا بعضهم بعض وكاع، ولكن بن فضة ولكن سي الحسابه درنا حشابي تاع السكك الحديدية واستقبلنا واستقبل القاليه والناس اللي تفهم وتكمل، دارت الاخوة ما دارتش العنف وما دارتش هذا التمييز العنصري. ونتمنى باش تكونوا بالدرجة الاولى الناس فيكم الخير، ناس مؤمنين ياك. وتاع سيك انت ما تمثلش، تمثل روحك بالخبايط بتنقز نقزوا نقزوا دار البالون يا كاع ما نطلعوش وما نلعبوش البالون وما نوصلوش معاكم للدرجة. والله لا عيب عليكم نتوما زوج برك تمثلوا روحكم، les pages تاعكم راهم باينين. تحية خالصة les Siglistes، les Siglistes تحية ذيك l'équipe تاعكم، والله ويكتب ربي ويطول ربي في عمرنا وتنجح سيك، غير راني مع الهلال ومع الاخرى. مع الشيك هذو الزوج تاعكم. وباريكو متى حبيتوا تعرضوني غير راني فما رافد اعلامي ونصفق كيفكم ونعاند فيكم ونعاون فيكم ونجيب كاع الانصار ونحبوكم اصحاب المحمدية. شكرا لكم، تحية خالصة ومعذره سيدي الولي ان اخطانا في هذا الباب، لان ربما ما ميزناش وما عرفناش باللي يخرجوا ناس كيما هكا. معذرة سيدي الولي والسلام عليكم، وتحية للقاليا الفريق تاعنا. والقاليا حطوا كرعيكم في الارض، رانا ربما كنا نشوفوا بان طلعوا القسم الوطني الاول، درك انا نحوسوا غير على قفتنا ما ردنا عنه غير باه ما نطيحوش. ايوا شكرا لكم، السلام عليكم.